مذيعة CNN كريستيان أمابور طرحات واحد السؤال مهم بزاف كيعنينا كاملين كبشر. طرحاتو المتحدث الرسمي باسم الكريملين ديمتري بيسكوف سولاتو امتى يقدروا يلتجئوا للسلاح النووي، امتى يقدروا يستعملوا النووي. Could I quickly ask you though, I need to ask you this because the world is afraid and I want to know whether Putin intends the world to be afraid of the nuclear option. Would he use it? واش يقدر ينفي امام العالم نفيا قاطعا انهم ما عمرهم يقدروا يستعملوا؟ I want to know whether you are convinced or confident that your boss will not use that option. سؤال صعيب. في الاول حاول يدري ليها وما بغاش يجاوب، ما بقات لاصقاه حتى عطاه واحد الجواب باين وواضح. اول حاجه قال روسيا عندها المفهوم الخاص ديالها الشخصي ديال الامن الداخلي. الامن الداخلي حنا كيفاش كنفهموه تقدروا ما تكونوش كتفهموه بحالنا. هذه اول حاجه قال. وقال اذا كان تهديد وجودي للدوله ديالنا نقدروا نلتجئوا ونستعملوا السلاح النووي حسب المفهوم ديالنا ديال التهديد الوجودي. سطروا عليها بالاحمر الدراري، التهديد الوجودي. We have a concept of domestic security and well, it's public. You can read all the reasons for nuclear arms to be used. So if it is an existential threat for our country, then it can be used in accordance with our concept. دابا روسيا الاخوان كيقولوا نقدروا نستعملوا ونجبدوا السلاح النووي في حاله وحده الا كان التهديد الوجودي ديالنا حسب المفهوم ديالنا. دابا خصك تفهم هو كيفاش كيفهم التهديد الوجودي. ديك الساعه يقدر يجبد القنابل النوويه ويفني الارض. روسيا هجمت على اوكرانيا حيت كانت شافت فيها تهديد وجودي. قالت لهم الناتو وحلف شمال الاطلسي ما يقربش ليه، ما يقربش لاوكرانيا حيت فيها تهديد وجودي لروسيا. دونك هجمات عسكريه. كما جدد بوتين انتقاداته للحلف الاطلسي متهما اياه بالتوسع الى حد بات يشكل فيه تهديدا لروسيا. شنو هما التهديدات الوجوديه الاخرين اللي تقدر تهجم بهم روسيا وتلتجئ للقنبله الذريه والنوويه؟ قبل ما ندخل في الشرح الاخوان خاصكم تعرفوا واحد القضيه بان السلاح النووي الروسي ما بقاش غير في الحدود الروسيه، مشى حتى الحدود دابا اللي مع بلدان الناتو، مشى لبيلاروسيا. بيلاروسيا داروا تغيير دستوري، بدلوا الدستور ديالو باش يستقبلوا الاسلحه النوويه ديالهم في الحدود البيلاروسيه. دونك ناويين على خزيت. لدينا اليوم استفتاء أعلنت عنه روسيا، لم تعلن عنه بيلاروسيا، تعلن عنه موسكو بأن في بيلاروسيا تم استفتاء على إعادة النظر في دستور البلاد من أجل أن تتحول من دولة غير نووية إلى دولة نووية. وفين كتعنكش القضية الإخوان وفين كتعنفج هي هاد السيمانة تجمعوا جميع الرؤساء ديال حلف شمال الأطلسي في بروكسل وداروا اجتماع طارئ وعاجل حيت كاينة حالة حرب. كنهضروا على الناتو تجمعوا الإخوان. وغير باش نذكركم للناس اللي ما كيعرفوش الناتو حلف شمال الاطلسي اللي بوتين ما بغاش يقرب ليه الحدود ديالو اصلا. علاش تاسس في الحرب العالميه باش يطيحوا الاتحاد السوفيتي. راه هادشي علاش بوتين ما كيدخلش ليه داك الحلف في دماغه. اصلا هو الدار باش يحيدنا، ما يمكنش حنا نوليو اصدقاء معاه. هو اصلا الدار ضدنا، الدار باش يتاسس حلف شمال الاطلسي باش يطيح الاتحاد السوفيتي وباش ما يخليش يعاود يولي الاتحاد السوفيتي. واش فهمتوا فين كاين الروينه؟ العقيده العسكريه للحلف تقول ان روسيا بلد عدو ويمثل تهديدا لأمن دول الحلف. وهاد الحلفاء ديال الناتو تجمعوا هاد السيمانه في بروكسل والدوله راس الحرب الزعيمه ديال الناتو هي امريكان. وبايدن عطى واحد الخطاب فيه ثلث ساعه الاخوان وجبد فيه 3 نقاط اساسيه. was to have absolute unity on 3 key important issues among our NATO and European allies. قال حنا في هذا الاجتماع عندنا 3 ديال النقاط اللي غنتكلموا عليهم واللي غنطبقوا في هذه الحرب اللي تقدر تحول لحرب عالميه ثالثه. اول نقطه غيبقاو يسلحوا ويدعموا في الجيش الاوكراني بجميع الاسلحه الممكنه. قال حنا كامريكان دوله وحده عطينا اكثر من 2 بليون دولار، 2 مليار ديال الدولار ديال الاسلحه الاوكرانيه ارض بير جو، وباقي الاسلحه ديالنا كيدخلوا في الحدود، باقيين كنعطيوهم في السلاح. دابا الاخوان راه اكثر من شهر وبوتين مقاتل في ديك البلاد، باقيين بزاف د المدن ما قدرش يدخل ليها. حنتلقاو واحد لا ريزيستانس، لقاو واحد المقاومه وواحد الدفاع قوي اوكراني اللي ما كانش كيتخيلوا، ما كانش حاسبه وعارف الاسلحه اللي عندهم. قال غندخل غنفرتكهم، ولكن ملي بداو الاخرين كيعطيوهم في الاسلحه كتبدل المعادله الاخوان. منذ عدة أيام توقف تقدم القوات الروسية، المقاومة الشديدة. دابا اوكرانيا تقدر تكون من توب 10 ديال اقوى دول عسكريين في العالم بهاد الاسلحه اللي تكبوا عليهم.
واش فهمتوا الاخوان؟ والجيش الروسي كيسجل نهار على نهار بزاف د الخسائر، لي جينيرو بزاف ديال لي جينيرو مهمين كيموتوا ليه في التيران، يعني بوتين كيسجل بزاف د الخسائر ماديه وبشريه في الجيش ديالو. الا بقى هادشي كيتعنكش يقدر يلتجئ للسلاح النووي التكتيكي. الجديد في الأمر أن وزير الدفاع الروسي سيرجي شويغو ركز على السلاح النووي مرة أخرى، وقال إن أولوية موسكو هي الحفاظ على الاستعداد القتالي لقوات الردع النووي، وأكد أنه سيتم التحضير أولا للأسلحة طويلة المدى وعالية الدقة والمعدات الجوية. يضرب ويسالي هاد القرب هذا، ومن غير ميريكان بزاف ديال الدول ديال حلف شمال الاطلسي كيدعموا في اوكرانيا بالسلاح. راه قلت لكم الاخوان دابا اوكرانيا تكون في الطوب 10 ديال اقوى دول عسكريه في العالم، وهذا الشيء بوتين يقدر يدخلوا في ذاك المفهوم ديال التهديد الوجودي ويلتجأ للسلاح النووي والقنبله الذريه. ثاني نقطه جبد بايدن في هذا الديسكور اللي غادي يبقى في التاريخ الاخوان ديال ثلث ساعه، قال حنا تجمعنا باش نزيدوا العقوبات الاقتصاديه ونقتلوا الاقتصاد الروسي. the most significant sanctions, economic sanction regime ever in order to cripple Putin's economy and punish him for his actions. بحال هادشي اللي داروا ما كافيش، ديجا ريبوها، البنوك سادين عليهم الروسيه، الروبل طاح، جميع الشركات الامريكيه خرجوا، لي ملياردير اللي دايرين بوتين لي زوليكارك جلاو لهم الفلوس ديالهم، بلوكاو داروا حظر على الطاقه الروسيه، ما بقاوش باغيين ياخذوا الطاقه الروسيه، بلوكاو نورد ستريم 2، لائحه طويله على العقوبات الروسيه، رجعوا روسيا للثمانينات الاخوان، وباقيين باغيين يزيدوا عقوبات اقتصاديه اخرى، وهذا الشيء يقدروا يعتبروه الروس كتهديد وجودي ليهم، حيت راه كتقتلني على العالم، كتمنعني من التجاره العالميه، دونك هذا راه تهديد وجودي ليا. ثالث نقطه واخطر نقطه جبد بايدن واللي اصلا كان ناض عليها صداع في اوكرانيا هي يقويو الحلفاء ديال حلف شمال الاطلسي اللي قراب من روسيا. هيا الاخوان سمعتوها مزيان. Third was to fortify the eastern flank of our NATO allies who were obviously very concerned. هو نوض الصداع على اوكرانيا حيت كانوا باغيين يتبعوا النيطو ويدخلوا لحلف شمال الاطلسي. خاصكم تعرفوا ان كاينين دول اخرين قراب من روسيا تابعين لحلف شمال الاطلسي، وبغى بايدن يزيد يقويهم. بغى يقوي هذوك الدول اللي تابعه لحلف شمال الاطلسي، وهذا الشيء روسيا تشوفوا ماشي تهديد وجودي، راه اصلا شافت اوكرانيا تهديد وجودي، واش هذا الشيء يقدر يخلي روسيا تستعمل وتجبد القنبله الذريه. والمشكل هو ماشي غير استعمال الاسلحه النوويه اللي غيخلي امريكان تكفر وتدخل تهجم على روسيا، جبدوا ليه حتى الاسلحه الكيميائيه. واحد الصحافي طرح على بايدن هذا السؤال، قال ليه الا جبدوا الاسلحه الكيميائيه، وروسيا معروفه من اخطر واقوى دول في الاسلحه الكيميائيه في العالم، الا جبدوا الاسلحه الكيميائيه في التيران في اوكرانيا، امريكان غادا تدخل عسكريا وديك الساعه غادا تفنى الدنيا الاخوان. We would respond if he uses it. The nature of the response would depend on the nature of the use. وجبد بايدن واحد الرقم اللي مرعب الاخوان واللي تقدر تعتبره عاوتاني روسيا تهديد وجودي ليها، هو قال كاين 100,000 عسكري امريكي في اوروبا في دول حلف شمال الاطلسي كيتسناو السينيا. تخيلوا معايا روسيا كيفاش غادي تشوف هذه القضيه. ودابا حاليا انا كنهضر معاكم بايدن كاين في بولونيا دوله في الحدود مع اوكرانيا، بينو بايدن جالس مع العسكر ديالو كياكل في بيتزا، وعطاهم واحد الخطاب الاخوان، خطاب قوي كيقول لهم حنا راه الديمقراطيه ضد الديكتاتوريه، الشر ضد الخير، وكيشحن في دوك الجنود ديالو بحال كيوجدهم للحرب. To defend your country and to help those who need help. That's why you're here. وهذا الشيء غادي يرعب الروس الاخوان، ويقدر هذا الشيء كامل تجمعوا وتعتبروا تهديد وجودي لروسيا. ملي كنهضروا على متحدث رسمي باسم الكريملين، راه ماشي كيوزن الكلمات، راه كيوزن حرف بحرف وكيعرف داك الحرف فين تيحطو. دونك هاد الكلمه اللي قال ديال تهديد وجودي وجمع معاه النووي الاخوان راه ماشي زله اللسان، عارف اش كيقول وكيدوز ميساج للغرب. واش هادشي كامل اللي قال بايدن الاخوان هاد السيمانه غادي شي يومين ولا 3 ايام واش كيتعتبر تهديد وجودي؟ توجد عده حالات تملك خلالها روسيا حق استخدام الاسلحه النوويه عندما ينفذ عمل عدواني ضد روسيا او حلفائها يؤدي الى تهديد وجود البلاد ذاتها حتى بدون استخدام الاسلحه النوويه، اي باستخدام اسلحه تقليديه. دابا بايدن في بولونيا كيشحن في الجنود ديالو في الحدود الاوكرانيه، واش هادشي كيتعتبر تهديد وجودي؟ اش كيبان لكم الاخوان بوتين والكريملين وموسكو كيفاش يقدروا يستجبوا ويرياجيو لهادشي؟ جاوبوني في لي كومونتير، عطيوني الاراء ديالكم الاخوان. واش كيبان لكم ان بوتين غيمشي ورك على البطونه؟ الا وركوا على البطونه الاخوان ديك الساعه ما كاين لا طاقه غاليه لا بترول لا قمح، داكشي كامل غنبداو نقولوا الحمد لله يا رب رجعوا للغلا. ما يطراش هادشي انا كنقولوا الاخوان. الناس
اللي كيتشكاو من الغلا والله يحسن العوان راه كارثه ومشكله، ولكن راه الا مشاو جبدوا الاسلحه النوويه ديك الساعه غنوليو في مشكل كفاس الاخوان، ويا ربي تحفظوا صافي.